عيد يعود عليهم اجتماعه لغرض ماذا؟ في هذا العيد يجتمعون على ماذا؟ فيجتمعون على الشرك وعلى التقرب لغير الله وعلى فعل منكرات تفعل في تلك الاجتماعات، الشرك والمنكر والمعصية والاختلاط وربما الخمور وربما آلات له، أشياء كثيرة. فالمسلم ما له ولي لهذه الأماكن، سواء دعي أو لم يدعى لا يحل له أن يذهب لهذه الأماكن. وأيضا لا يحل له التهنئة، عيد باطل هو تهنئهم على الباطل، ورجل يجتمع على المنكر وتقول لك مني التهنئة، على ماذا تهنئه؟ تهنئه على قصده السيء في ذاك العيد، أو على الفعل السيء الذي يفعل في ذاك العيد، على ماذا تهنئه؟ فمن يفهم حقيقة الإسلام لا يهنئ أهل الباطل على أعيادهم القائمة على الباطل.